السلام عليكم. عندنا حلقة جديدة. راح نلعب انا واخويا الكبير، راح نلعب هذا نيشان. هاي تصير بس هنا الكاميرا، ولا تنسوا تتابعونا على التيك توك والانستغرام، ووصلوا هاي الفيديو 500,000 like. انا اسمي امير واخويا اسمه مصطفى. نبدأ؟ يلا خلينا نبدأ، بنحب نحب. يلا خلينا نجي. Yeah. بطل. يلا خلينا نشوف. يلا. يلا. فزت. لا شباب، لا وهذا اني، هذا اخويا بعد سوا انا الفايز عليه. ماشي، مو جبتهم بس حفوز عليه.